الخير حنوناتي، اليوم partager معاكم tiramisu spéculoos اللي يموتوا عليه وليداتي. بالك وليداتكم تان راح يحبوه. انا درتو في سنيوه كما تقدري ديري في les verrines كما راكي تشوفي في الصورة، جاي يهبل يهبل. Alors واش يلزم لك؟ السكر، البيض، ال mascarpone وال gâteau spéculoos bien sûr والسكر. Alors نبداو نفرقوا ال jaune d'œuf مع ال blanc. ال blanc نديروه وحده، يعني يلزم لنا اربع حبيبات. نبداو بال blanc d'œuf، نطلعوه blanc neige كما يقولوا بال batteur، نطلعوه مليح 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 كما راكم تشوفوا. كي نطلعوه نحطوه بجهة في الفريغو ونروحو bien sûr نطلعوا هذاك الصفر تاع البيض اللي يقعد لك. Alors هنا عاونتني سيرينا، طلعنا ال blanc d'œuf، رحنا رحينا هذوك ثلاث باكيات تاع spéculoos، درناه مرحي مليح مليح كما راكم تشوفوا، خلطناه ورحنا دوكا ال blanc، le jaune d'œuf plutôt، ربعه حبيبات هذوك اللي قعدوا درنا لهم 100 غرام تاع السكر و 500 غرام تاع الماسكاربون باش ديري بها la crème تاعك. طلعيها en batteur la crème تاعك bien sûr. انايا ال blanc d'œuf ما خرجليش مليح parce que ما درتوش ب la température ambiante تاع الدار، كان في ال frigo، c'est pas bien، لازم تخرجيه من الاول باش تطلع لك مليح. Alors درت الطبقة الاولى تاع الكاطو تحتها مليح، و pour les gourmands درت هذاك الكراميل، يعني اختياري. هنا باش تطلع لي مليح كيما نجحت ليش درت la crème chantilly، finalement نجحت لي، يعني la crème chantilly nature. هذه astuce البنات، la crème كيما تطلع لكمش تقدروا ديروا لها crème chantilly. حطيت الطبقة الثانية كراميل، الطبقة الثالثة la crème pâtissière اللي درتها معاكم، الطبقة الثالثة كاطو ثاني، والطبقة الرابعة ça dépend l'épaisseur تاع السنيوه اللي راح ديري فيها ولا les verrines. سطحتها مليح كيما راكم تشوفوا، زدت لها الرشه تاع الكراميل اختياري، وهنا زدت paquet parce que ما كفاني سنيوه كبيره. درت الطبقة الاخيرة تاع ال biscuit spéculoos، يضحكوا عليا ولادي كي نقولها، ودرتو في الفريغو جا ما شاء الله. قطعته باش يعني نعلمو بالمرصوات وشبحته يعني، وشفتو في اول فيديو كيفاش جا. وبصحتكم حنونات.